البق ما كنا نوب البق ها قده شاهي وليه شاهد ذبوا لكم سيارة مال دخان وخلوها تكافح العراق. مليني يا اهل يجينا يتركز بروسنا، يا اهل يجينا يصير اوكي براسنا. هسه مليني عيشتنا صعبة، ما نشتري، ما نوسخ يطلع بالطرمبه. ولكم مليني شاي وليه مال زينين لو مال غمان. والله العظيم خلينا نطلع، شو ما شي كتلوني، اجونا سووا لهم حساب علينا وكتلوهم. هذا هيك لا تعرس لا تهلهل علينا، احنا فرحانين غير نريد نهلل ونعرس. واللي هي مال غمان ملينا عمه، ملينا هاي سنة ما طالع الراتب مال الزلمة، منين نجيب؟ ما خلينا شيء ما بعناه. اي والله الزنقين ياكل والجوعان بالضيم حاله هذا الفقير ناطر هاي التقاعد. شنو عايشن لنا شهرين؟ شي عايشن فواكه ما نقدر نشتري. شاي وليه ملينا ملينا ملينا، حتى روحنا طلعت مريضين. والله انا مريضه بالعباس، ضغط، مرة مريضه، احس رايك تروح للطبيب 100,000 ما تجيبك. شنو تحاليل وسونارات وشايع كله 150 اشعه، وين صايرة بيا وطن؟ والله كريم ان شاء الله العاقبة على خير، والله يفكنا من كل شر. الميكروفون.